صباح الخير، باقي صباح النور. خيمنا هنا، هذه الخيمة، هذه البسكلة هنا بالضبط. ما لقيتش حتى بلاصة امس، كان على الطريق الرئيسي. اقل فما مي الصباح. عندي عظم في اخر يا سلامي بقري، نعمل ساندويتش ونمشي. ننطلق تو 8:30 هذا الصباح. هذيك افغانستان، هذه تاجيكستان. يا لما نشوف الطقس تو سخونة، هي سخونة برشا. تليفوني ما يخدمش، سكروا لي ال IMEI متاعي اخر نهارات. هنا عندك الحق كان في شهر، فهمتني؟ تليفوني يخدم شهر و10 ايام تقريبا. خدم امس شوي الصباح، بعدين قص. حالة عادية في ستانس touriste، تليفونك يتقص عادي. يا الخبز لا ولا partie باهية. ديما نطيب العظم في الليل باش الصباح ننطلق direct، ناكل حاجة ونمشي طول. أهم حاجة عندي العظم. عندهم نوعية متاع خبز كاسح على الآخر، متنجمش تعمل بيه سندويتشات، معرفش شنو يعملوا بيه. وعندهم خبز هذا تلاقيه مسهل. بس شوي سلامي بقري. Okay. هذيك الاستراحة موجودة غادي، فهمتني؟ مليانة مية. هنا فما شلال، خلينيش نرقد امس في الليل. أما حاجة باهية، عرفت؟ واحد يرقد بجنب المي ديما حاجة باهية. تغسل، تعمل، تشرب، تعملها من الكل، فهمتي ولا لا؟ أهم حاجة التواليت بجنبك هنا، وأمور مية مية. حاجة مزيانة. صباحنا فايقين بكري 9. 9 عندنا بكري. كنت فيق 7 6 شوية. Don't need it، مانيش مزروب، فقط نكمل هذه ونمشي. تمام، نمشي نكمل نلم الخيمة بعد ما نساوي نمشيو للدار، للتواليت. هذه public toilet الصباح، عرفت اللي هي public toilet مش في الليل. حصيلو الطريق كلها هكا حجر. افغانستان وهذه طاجكستان. الافغان زي العين كما يحبوا هما، ديما هكاك هم. الطريق هذا تمنع منه البسكلات، نعمل حفل. نمشي في الزيرو، عرفتها؟ كنت متوقع باش تكون هكا، أما عادي. والله تمنع منه البسكليت من غير حتى ضربة ولا flat tire. نتسمى سلكت. تعبت. الدنيا شمس سخونة برشا، so hot كيف يما. الطريق مش مساعد حتى مش 1 كيلومتر في الساعة يعني. الطريق مش مساعد حتى. تبراد وجاي تجري تقول سباق. That's a big cat. وصلنا للمدينة هذه تو، اسمها بوداريها داشيت. اما hot spring لهنا تنجم تمشي فيه، اما غادي في الجبل لازمك تتسلق ولا عندك كهرباء، واحدة من اثنين. For me I'm just going. ماشي بالطريق هذا، جا غلطت فينا من الأول ومشيت مغادي، حسيت فما صعدة كبيرة فرجعت نجم. مدينة ميليتارية بامتياز، كل السكان هنا militaire تقريبا، فما base militaire كبيرة و checkpoint وبقر كالعادة، وهذاك طفل صغرون كالعادة. ها؟ No. Yes. I know. أغلبية المدن هذه الفلاجات الصغيرة قائمة على زراعة، كأنها دولة يعني. أما خاصة هذا ما عندهم نهر البانش هذا ما شاء الله ما يسكتش ما يحبسش، يعني حاجة طبيعية باش تلقاهم هكا خضار في كل بلاصة. المرة الأولى كي جيناهم كانت شك، أما توا عادي يعني. خلينا نمشوا الشيء ما فيه. ال hot spring يبدأ من هنا. تفضل حاجات لا حاجة بالفلوس، حاجة $8 وأنا ما عنديش كاش، يعني عندي كاش في البنك مش في الواحد. مالي عندي صحابي مدرب جديد من سنغافورة، مشوا لي طلعوا له بالكرب وكانت صعيبة، وكربتهم ما شاء الله Ford Ranger modified، العجلة قد عجلة كرهبة كاميون. صعب علي وانا عندي وقت محدد. كيف تشوفوه من هنا. هاك هما ديار غادي، زوز ديار هو غادي. المعلم هذا جاب لي هذه تشبه الخس، والله نسيت حتى شنو تشبه، فهمتهاش، بصلة ارانو، جابها من الجبل اللي ورايا، اللي جربها. اما مطعمها بصل، فهمت، بصل يعني نسخة محدثة، نسخة محدثة من البصل، يعني مش قوي البصل. فهمتني؟ Thank you, thank you, thank you. Sağ olasın, Allah razı olsun. شكرا. صرت تو لازمني ننطلق. بسم الله. جاكم الجبل غادي، كان يعيط تعالى تعالى، قلت له برا زمان. هنا بسكليت من طالع، طلعت على رجلي. باي. نعطيه سيجارو. بنينة الحقيقة، خليني نجربها. هيك 5 كالعادة. يتكلم مع البقرات تقول يتكلم مع صاحبه. لما نتفرج في الزروقية متاع النهر اقسم بالله شاهيني باش ننقز تو، فهمتني؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، بين النهر والجبال، والله بين النهر والجبال احنا تربينا. ايه منظر خارق، منظر عالمي، يعني ازرق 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 ازرق. والله حابب نقز، قاعد نلوج على spot مزيانة، ممكن كذا كانت معزولة على الجانب الافغاني نعمل تنقيزة. زرنا تقريبا 50 كيلومتر ونوصل. الطريق تحسن شوية، تشوف فيه. اليوم لازم نكمل 50، اليوم لازمنا نوصل. قلقت من طاجكستان الحقيقة، لازم موتور، لازم برشا حاجات طاجكستان، فما سيف الحقيقة. كان بالموتور تطلع للجبال. البسكليت هذه تعبتني شوي خاطر العجلة رقيقة. البسكليت القديمة كانت طايرة لهنا. تعبت يا رب تبارك الرحمن. فرس نهر البنج يمتد تقريبا 800 كيلومتر من الحد للحد. الطريق نساير فيه تقول سوق في بي ام. هذه spot عالمي باش تسبح فيها، اما يجيك الجيش direct. خاطر قريبة برشا من الأفغان. صارتنا مرة صورنا تصويرة برك، قال لي لا. شفت مازلنا كملتش. جاش قدام. والله جاش قدامي يا ناس. دوريات هنا تقريبا كل 10 كيلومتر تلقى 3 عرب، فهمتني؟ ولا أقل من 10. السلام عليكم. السلام عليكم. تقول أفغاني ماشي. كاميرات قلت واحد. بنحط السنان. اكو جيش ورايا، فهمت ولا؟ المنطقة هذه مسركلة طول. والله يا جماعة الطالبان غادي لا علاقة، قال لك تعدى ولا ما تعداش، والله لا يهمك. أحسن قرار خذيته، جبت ال backpack متاعي تاع ال camp، حاطها معايا ديما، زينة شوي، زينة 3 كيلو ولا كيكة، أما تبقى ديما أحسن خيار على خاطر في تركيبة ال bags اللي عندنا. تو عندي 3 كهو، واحدة في الماكلة، واحدة sleeping bag وال mat، وواحدة على ال mat بس وشوية إلكترونيات. يعني تنحس نحط البسكليت سبب المطار direct، تك تك خلاهم في بلاصة ونمشي على روحي. هذه هي أفضل تركيبة لقيتها حتى الآن، فهمتني؟ بس عندي تركيبة جاية إن شاء الله، بسكليتي خليني نصلحها تكون ultra light، ultra light bikepacking، خاطر ال sleeping bag اللي عندي بركة 2 كيلو، وانا باش عندي واحد في الدار minus 10 800 جرام ولا 600 جرام، فهمتني؟ وقت نروح لاسطنبول نبدلهم direct وننطلقوا الرحلة جديدة، رحلة جديدة إن شاء الله، إن شاء الله تعرفوها. محتاج نحط زوج خيارات، محتار بين الدول العربية وباتاغونيا، وهو الأكثر الدول العربية، خاطرني نحب نتعدى شوي على سوريا، على العراق، أما نلعبوا فيزتهم صعاب شوي، كان سوريا الفيزا نتاعها easy، هذا without visa. هذاك علاش كي تشوف الفيديو هذا subscribe، like، share، كون فخور كما انا فخور اني اول تونسي يكون في البامير، يكون في طاجيكستان في الطريق هذا. كملناها ان شاء الله، فما برشا حاجات مزيانة، الارتفاع والهبوط. ديما هكا، ديما موجودين هكا الافغان، فهمتني؟ قاعدين كراهب هذاكم دولة اللي تشوفهم ديما الكراهب المزيانة الكبيرة ديما تلقاها دولة، حسب خبرتي من الشهر اللي فات اللي عديتو فيه افغانستان. توا باش نرجعوا مازال قلت لك 50 كيلومتر هكاك، كملوهم ونوصلوا نرتاح غادي. حتى لما نحبش نرتاح ندخل direct، اما الله غالب نوصل مبخر انا، نوصل 7 وقت ال visa center سكر نتاع افغانستان. Sir, car, Prada. Yes. Prada is good. The Mercedes. Mercedes Tunis. Van. Yes. Abu. Yes. Oh, bomba. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Спасибо. السلام عليكم. صعدة ورا الصعدة، فهمتني؟ بيلت صعدة عشان تولي القرية السادسة تقريبا. السلام عليكم. دوركمش قرية صغيرة. والله بس عندي ساعة بندس. العباد تكور رايح. حقيقة من أصعب الطرقات، حتى صعبة هبطك هاو. It's amazing. هو طالع هابط هابط طالع. هذيك هابطة قدامها طلع. بسم الله. الطريق أخي تشوف عالم الطريق. هلا هاي بوليس قدامي زاد. مركز. السلام عليكم. مجازين وطرفته صار نايس ريسبكت. هلا قريب هذا. تخرج الحانوت تاخذ خبز. مزينة بكلبها معناها تفهموش berger ملقح على ما هلاك. هذه كالعادة بقر أول ما ندخلوا يصيحوا راهم جو راهم جو. Magazin? زي بقرة تانية. طيب. لا شارع. ناخذ خبز الليلة. نمشي نص كيلومتر وين ال magasin؟ هذه سكر. Shit. Very kind. Yeah, she's very generous. I love her. I love you, والله. I love you. Thank you. Like this will keep me like for one week. Yeah. Thank you very much. Thank you. For us, this is 1 day. No, 1 day. No, 1 hour. Yes, sir. Yeah, we love bread, but I am alone. Yes. Thank you. Thank you very much. Thank you. She gave me this big portion of bread. His grandfather, his mother. خوب بچم إن شاء الله. خوب حافظ إن شاء الله. She said that goodbye, my son. بچم is son. Yeah. Ah, that's nice. I'm very glad to. She's very generous. میگم میلی بچم. Thank you. Thank you very much. I appreciate this. Okay. والله. I need to put it inside. Yeah, it's an interesting country. Where do you I have been here for 1 month. Night? Night? Most probably today I will camp or next village. Most of the time people host me. Yeah, but you don't have a hotel. You don't. No, I don't even use hotels. I hate hotels. My full experience, I come here not for hotels. I live between hotels in Istanbul. I came here to experience the generosity of people and see the traditions here. I've been here for 14 days now. I was like, I am impressed by the Tajiki people, and definitely I'm Do you love Tajikistan? Do you love our nation? Yes, of course. I came for the nature and the people. It was especially this part of the life, rural life. Like it's like almost remote life. They don't have internet. They don't have. They don't care. Not, they have it, but they don't care about it. They just live from the agriculture and they are very nice. I miss this because like I live in Istanbul, and Istanbul is very busy city. Yeah, very busy. Yeah. And I was like, okay, it's enough for me. Let's try new nations. And I wanted to go to Kyrgyzstan, but they rejected my visa. They lost, not me. I am also want to went in any country. You can try Turkey. Like I think it's easy for you guys. Yeah, in future maybe. Yeah, you still have the time. Yeah. Okay, thank you very much. Thank you too. Thank- Have a good trip. Goodbye. Thank you. Bye bye. Yeah. والله عطتني خبز بتاع اسبوع. جديتها كريمة على خير، حبيت هذه. Hello. How are you? هنا صغار يعرفوا كل كلمتين. Hello, how are you? Where are you from? يجيك direct. Hello, how are you? Where are you from? تدخل انت بعضك، فهمتني؟ من بعدين فما شوي صغار يبدوا يحكوا. السلام عليكم، ادري الحالة هذه. أنا ما عادش عندي حتى سوموني. السومون مازال عندي أربعة سوموني قريب باش نشري بيهم 4 كعبات حالي. أما عادي، والله يا والله جبت لي خبزة قد استغفر الله قد هكا خبزة طابونة زاد اللي نحبها أنا. والله ربي يعطي على قد قلبي والله. هنا نسوي لهم لاحظت حاجة. Hello. Hi. طلع لي صوت من حيث لا أعلم. فهمتني؟ من وراي ورا الصور. Hello. حاجة باهية هي. عباد عايشة هنا normal. كيفنا نحن في الأرياف بالضبط. غير هنا عندنا برشا جبولات. فقط تاع الجيش مرة أخرى. لازم باش نصور. ديما هكا يعني. كل مرة توا كتيبة هذه. برشا جيش. السلام عليكم. هذه sniper عندي أستاذ. كانوا يتدربوا. السلام عليكم. يتدربوا على حاجة هنا. ديما موجودين هاكم ورايا تو. ديما هاك المنطقة الحدودية من هنا ولا من كلوب ولا من أي بلاصة تلقى فيها جيش. دوريات على عجلة. المهم نرجعوا للخبزة. اليوم باش نعمل حفلة هنا. حفلة بالخبز. لازم ناخذ عظمتين بالسمون اللي عندي. خاطر فكرت باش نوصل اليوم. شيت. فكرت باش نوصل اليوم لاسكيشيم. شوية اسكيشيم قالت لي مازلت باش نوصل بعد غدو. أما أنا نحب نوصل اليوم. ممكن نعملها ممكن لا. تجي 6:30 نقيم الوضع. إذا فما village نكامبي في ال village، ولا حبذا يهوستوني ويوكلوني، فهمتي ولا لا؟ حاجة مزيانة. عندي بداية على خبز باهي، ماكلة باهي. خلينا نشوف هو الطريق هنا أحلى شوي، مازال محفر. إن شاء الله يكمل، كان يكمل هكا نص اليوم الاسكشي. كملت شكة حبس على 20 كيلومتر غير حبس غدوة الصباح انطلق. مازال 20 انطلق 6 7 7 8 تاع الصباح، نوصل 10، وصلنا almost نوصل 10، من 10 نحاول نشوف كيفاش ناخذ الفيزا بتاع افغانستان ومنها ندخل افغانستان. جيش اخر والله ما غادي افغانستان لا علاقة. الصغار كل قاعدين يتعلموا. جيت Take your dog. Thank you. Hello. السلام عليكم. هلا. أنا في حفلة. هلا. تعال. قاعدة ميتة قدامي. لازم عرفت نغسل التصوير. ممكن لا. هذه ديما هكا ديما موجودين هنا ما ليش. عليكم السلام. Good الحمد لله. طريق مسركلة الكل. طريق مسركلة. طلعنا 2000 4000. نعم. تونس أنا يعرف تونس. أول واحد أول شرطي يجيب تونس كلها تركيا تركيا. لا تونس حبيبي، تركيا مش كيف هناك. ليه؟ نجم انتو كيف مختلفين سايبين، احنا فهم الدم. الحمد لله. عرب ياس. لا فارسي، عربي عربي. So let's go. خلينا ننزل شوي 15 كيلومتر أخرى في ساعة ممكن أعملهم. جو صعدة مازالت ماشية. أنا بعيد الحقيقة، رجلي مش مطوعتني حتى تعرف. رجلي قاعد تقول لي حبس. وين هذا الكاميرا؟ خذ طريق مزيان شوي سهل. أقل قرية بعيدة 15 كيلومتر جاي بعد هذه، ولا مستحيل نرجع. نهبط 2200 تو بعد ما طلعت صعدة هذه بسيف.